شو؟ السلام عليكم. السلام عليكم. انا شكرا يا معلم. اهلا وسهلا. كمال يا معلم. اهلا وسهلا. عتريس انا يا باشا. اهلا وسهلا. المعويس. المعويس. هاي البقرة الكو. إلنا؟ اه. مبروك. ما حدش طلب بقرة يعني. لا، حكوا لنا في المسلك ابعتوها لابو محمد. ابو محمد. انا اجيب له اياها دليفري. يعني يمكن لحدا تاني، مش طلبناش يعني بقرة. انت ابو محمد دغمش؟ انا ابو محمد دغمش. ماشي يا عم، هذه البقرة الك. اه. لا يا عم، ما طلبناش بقرة، مين طلب بقرة؟ عمي في حدا. بس انتوا طلبتوا دليفري بقرة؟ دليفري بقرة؟ اه. في حدا بيطلب دليفري بقرة؟ اه. يا عم يمكن حدا تاني مش هنا يعني. يا عم الواحد بيطلب لحمة مشوية دليفري، الواحد بيطلبش بقرة. ما احنا في نعمة، اطلب وما تتمنى. احنا بنذبحها هان وبنشويها هان وبنجيب لك نعطيك الدليفري. الدليفري هان. هذه لك البقرة. هذه لك البقرة. مبروك. مبروك، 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 الف مبروك. مش هنا البقرة، يمكن لحد تاني، مش إلنا البقرة. مش انت ابو محمد؟ يا عم انا ابو محمد. وما أبو محمد اما يبيع له عتريس. بقرة؟ هو معويس. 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 ام عتريس بعناها. عتريس بعناها. مبروك. الف مبروك، يعني عن جد انا مش عارف ايش اقول لك. مبروك مبروك. تتهنى فيها ان شاء الله. نذبحها هان ولا بكره ولا جوا ولا وين نذبحها؟ صار لديك بقرة هلقيت انت. يا عم ما طلبناش بقرة. اسمع، احنا يعني مش طمعانين في شيء، احنا جايين نذبحها بس لسبب واحد، جايين نساعدك، احنا عارفين انه انت بتذبح، احنا بس انا بدي الكرشه. الراس والرجلين. والراس والرجلين، وبدي الموزه الفخذه والراس، الراس كمان بدي الراس. هات الحبل يا هات الحبل. يا عم استنى شوية بس، يا عم استنى امسك شوية. السكينة. يا عم استنى شوية، انت بدك تذبح، يا عم استنى شوية. ايش؟ ايش نستنى؟ مش قلنا البقرة يا عم. هذه البقرة مبروك، يعني هذا جتك من يا الله. استنى بس بس لحظة، استنى بدنا لحظة. لحظة، بدنا 2000 دولار. 2000 دولار ليه؟ حق البقرة. يا عم روح روح بلا 2000 دولار، 2000 دولار ايه؟ حق البقرة. مش انتوا طلبتوا احنا معانا البقرة؟ 2000 دولار. روح يا حبيبي يا عم، تذبحش هنا يا حبيبي، يمكن. الله يرضى عليك، الله يرضى عليك، تفرجش الناس علينا، وروح يا عم، الله يرضى عليك. يا عم روح يا عم، البقرة هذه يكونوا سارقينها يا عم وجايين تذبحوها. شكله عرف. صراحة. يا عم الله يرضى عنك يا عم، احنا ما معناش 2000 دولار يعني. ماشي، 1700 دولار و300 دولار انا باخذ منه. جايبين بقرة بدهم يذبحوها عندنا، احنا طالبين دليفري بقرة. اعطينا اياها هذه الكل. انتوا طالبين دليفري؟ مين طالب دليفري بقرة؟ كيف بدها بدنا 2000 دولار بس، يلا خلونا نروح. ليش 2000 دولار؟ 2000 دولار حق البقرة يا عم. يلا الله يسهل عليكم. لحظة لحظة لحظة. الله يسهل عليكم، يلا يا عم لحظة. يلا بس الله يسهل عليكم. لحظة لحظة. يلا لحظة. يلا يا عم، ما تخلوناش ندلي فيكم. ما حدش طلب هان بقر يا عم، الله يسهل عليكم. طلبت دليفري بقرة. ما حدش طلب دليفري. مش تروحوا انتوا؟ يا عم لا، ايش نروح؟ بدنا حاجة 2000 دولار يا بدنا زلمة. 2000 دولار احنا. انا مش مروحين احنا. مش مروحين احنا، بدنا 2000 دولار البقرة هذه. بدي 2000 دولار. بدي 2000 دولار. اربط اربط يا عم، بندفعها. بدي 2000 دولار. لا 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 لا، كاميرا خفية، كاميرا خفية، كاميرا خفية. كاميرا خفية مين؟ كاميرا خفية. ايش كاميرا خفية؟ والله كاميرا خفية وحياة ربي، والله كاميرا خفية، كاميرا خفية، كاميرا خفية. هذا برنامج، طول بالك. كاميرا خفية. هذا برنامج، طول بالك، الكاميرا الخفية. حكيناك كمان شباب. شباب، شباب. هاي كاميرا خفية يا عم. جاي كل كاميرا خفية.